تزوج باثنتين ولا تبالي، ولا تخشى آذى أم العيال، وطبق ما آتى بكتاب ربي وما قد جاء في السور الطوال، فسوف تراه في القرآن نصا إذا ما كنت للقرآن تالي، وطبق سنة المختار واعلم بأنك قد سعيت إلى الحلال، فإن زدت النصاب إلى 3 وأكملت النصاب بذات مال، فقد حزت السعادة مطمئنا وتحيا بين أحضان الدلال، وقللت العنوسة في بلاد غدت في الناس كالداء العضال، ولا ترضى بغير ذوات دين وإن نقصت سواه من الخلال، فذات الدين بدر في الدياج وفي شمس الظاهرة كالظلال، وذات الدين حافظة لإبعال وتدفعه إلى قمم المعالي، وإياك الزواج بذات سوء وإن بهرت عيونك بالجمال، يحذر خير خلق الله منها عناء في الحياة وفي المآل، فلا هي في حياة الزوج توجدي ولا تجدي بتربية العيال، وذات الدين حافظة لإبعال وتدفعه إلى قمم المعالي، تزوج باثنتين ولا تبالي، ولا تخشى آذى أم العيال.